والراعي بحالات النوم هارف، والحلال هواي ضل يلقط شمال السوم. ضباب وليل هندستان، والراعي بحالات النوم هارف، والحلال هواي ضل يلقط شمال السوم. فز محتام وسلاحه جنى وسوى بالهارف يوم. فز محتام وسلاحه جنى وسوى بالحارف يوم. الحارف مر واستحيا، رد دمه بطوله. الحارف مر واستحيا، رد دمه بطوله. الحارف رد دمه بطوله. اكبر، هذا اخوي ورد هوس علي. الله يعزك، الله يبارك يا محمد، الله يبارك. حديد ومو زمن داوود، ما قدروا يلوونك. سراب وتلجح بالعين، بس كظ ما يكظونك. حديد ومو زمن داوود، ما قدروا يلوونك. سراب وتلجح بالعين، بس كظ ما يكظونك. يا موقف ينذكر تاريخ، ربعك ما ينكرونك. يا رقطة وسام مشياديك، لو بالسم يضوقونك. يا رقطة وسام مشياديك، لو بالسم يضوقونك. هيل ضايقنا بك وكش وعوده يقول ليه ضايقنا. كش وعوده يقول ليه ضايقنا. كش وعوده يقول. حي الشاعر ماهر شريدي يقول ماهر والعبث، ماهر والعبث ذيب وفزع يوعان. سمينة صيدتي والدم غوى النيبان. ماهر والعبث ذيب وفزع يوعان. سمينة صيدتي والدم غوى النيبان. شر من شار عين الخلف شارت، شر من شار عينه الخلف شار. كان كسر نياب الحارث ما تسلم صيده، كسر نياب الحارث ما تسلم صيده، كسر نياب الحارث. حضور اذا يسمحون، يرد اوديها رساله يعني تخصني انا، تخص الهزوجه يعني، تخص الهزوجه بين قوسين. الله يعزك. من فمك، من فمك، من فمك يدان الشاعر المحسوب. من فمك، من فمك يدان الشاعر المحسوب. عنتر بالسمار النبذ وبشيبوب. من فمك يدان الشاعر المحسوب. عنتر بالسمار النبذ وبشيبوب. متأكد سحر بس خضرمه مسميك، اللي يطب البيتنا يشوف الحكي مقلوب. متأكد سحر بس خضرمه مسميك، اللي يطب البيتنا يشوف الحكي مقلوب. غضيت النظر على القطع وقلت يضيع سواد ببطنه نيتك ظاهرا مرتوب. دلال بهرج سلعتك نص مبيوع، عنوان اتضح ينغرل بالمكتوب. دلال بهرج سلعتك نص مبيوع، عنوان اتضح ينغرل بالمكتوب. كضيتك ورق دفتر واقلب بيك، شفت رسوم خطك تختلف فتنو. كضيتك ورق دفتر واقلب بيك، شفت رسوم خطك تختلف فدنوب. رواق بوجه بيت الشعر مالك دور، رواق بوجه، رواق بوجه بيت الشعر مالك دور. الخلاك استغاب شايلك مجهوب، عوج مثل البناء البيع واجبان. عدلته انفطر شاهول عد اسلوب، علي وابن الوسط محسوب. ما خليك نغل ماشي من اشيلك ما تظل عيوب. علي وابن الوسط، علي وابن الوسط محسوب. ما خليك نغل ماشي من اشيلك ما تظل عيوب. الربا الربا شتال، الربا شتال، لكن الربا شتال، لكن بالغرين بتان. اثمنية جبير بصكة الدرعان. اكتفاء يشير لك من يعتزل فنجان، اكتفاء يشير لك حفجان الدين ما.